أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. لا لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة
سبحان الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة ولسانا